كواليس تصوير الدراجة يا استاذ محمد. حبيبي، تحياتي. استاذ، شنو اليوم عندكم مشهد؟ اليوم والله ان شاء الله على الدراجات. هسه على الاقل اطلع مصورين يا اخي، لازم اصورك وتصورني. طبعا شنو، احنا ان شاء الله نتمنى الموفقيه لعباس. عباس. اول ظهور له وطق، وهو فعلا طق. عباس بطل. طلع دم. بطل بطل عباس. عباس رقيه على السكين. لا هي انا اليوم اشتغلت مضمد مو ممثل. انا sister. كراتشي، يلا جاي لابسك نيشان كراتشي. هاي ثلاثة وكان هاي قبل الاكيد. هاي كراتشي، ماما بن مبارك على ايش بنتي. هاي كواليس تصوير مشهد الدراجة. والله شوف، هي مو بس الدراجه، جاي يشتكون العالم من اهل ال charger. شو تقول يا حبي؟ يا ازهر، هسه ارجع اصور. طبعا جبنا استاذ خالد المعالج الطبيعي. راح يسوي مساج لمحمد طبعا. تقدر تعتبره اخر ظهور اليوم لاستاذ محمد. استاذ محمد، سلامات، شبيك؟ اخوي خالد مرضني بالمشهد، الدكتور يقول عندي اصابه بثلاث اضلاع من القفص الصدري، راح اخلي قفص مكيف.